مساء الخير ولا صباح الخير على حسب ما تشوف الفيديو. عاد السكر والملح الاتنين لون واحد، بس علشان تميزهم لازم تدوقهم. علشان تعرف السكر انه سكر لازم تدوقه، وعلشان تعرف ان الملح ده ملح لازم تدوقه. القصد ان حياتنا في الحلو والوحش كله شبه بعضيه، والناس بقت شبه بعضيها، وخصوصا في الايام اللي احنا فيها دلوقتي كله لابس وشوش، كله لابس ثوب الملايكة، وما بقيتش قادر تفرق بين الحلو والوحش، الطيب والشرير، اللي هيحبك واللي هيمثل انه هيحبك، اللي بيكرهك واللي بعيد عنك وهو هيحبك. ما بقيتش قادر تفرق مين اللي خايف عليك ومين اللي خايف من معرفتك، مين اللي هيعزك ويحبك وينصحك لانه عايزك احسن، ومين اللي هيقولك النصيحة وراها سم وهو اصلا مش عايزك تبقى مبسوط، مين اللي هيخاف من دمع من عيونك، ومين اللي شهوة قلبه يشوف دمعة عيونك، مين الصاحب الجدع اللي واقف في ظهرك حتى لو مش بيقف معاك ولا قاعد معاك ولا ظاهر في مناسباتك، لكن في غيابك أسد وصاحب وجدع وقلب جريء وجامد، يقول له ده صاحب جدع، ده ما يعملش كده، ويدافع عنك بعمره. ومين اللي كان معاك عيش وملح وعرف عنك كل تفاصيل حياتك ويضحك لك ضحكة صفرة ويلف وشه يلم على سيرتك فلوس. ومين اللي شايفك حد كويس بس ما عرفش يقلدك فيشوه سمعتك. كل ده ما تقدرش تحكم عليه ولا تشوفه من موقف ولا اتنين، لكن من التجارب وقتها بس تعرف مين السكر في حياتك ومين الملح. لازم في حياتك تحب الناس كلها، لأن ربنا وصانا كده، حبوا بعضكم بعضا وحبوا أعدائكم. يبقى نحب الناس كلها، القريب والغريب، العدو والحبيب، بس ثقتك وأسرارك وتفاصيلك خليها للي يستحق واللي جدير بالثقة دي. بلاش تعشم قوي في نفسك وفي الناس ان انت ليك مكانة في قلوب الناس عشان ما تتوجعش وتتعب. في حاجات كتيرة قوي لازم تعملها علشان تقدر تفرق بين السكر والملح. لازم تخلي في مسافة بينك وبين الناس، مش لازم ترمي نفسك على الناس وتعيشهم ان انت اغلى حد عندهم، وتعيش بالاحساس ده ان انت حد في قلبهم وساكن في قلبهم وغالي عليهم قوي، علشان لما تتعب ما تتعبش قوي. مش لازم تعرف الناس كل تفاصيلك وتسأل على تفاصيل الناس، خليك في حالك، تفاصيلك في نفسك وفي بيتك وتفاصيلهم لنفسهم. ما تسألش على حاجة لو ما قالولكش عليها. بلاش تفرض نفسك على حد وتجبر حد يتعامل معاك بحلو ولا بوحش. اللي هيحبك هيسأل عليك وهيجيلك وهيخاف عليك من نفسيه بدافع المحبة. وطبعا في ناس كتيرة تيجي بدافع التطفل، بدافع انها عايزة تعرف ايه اللي انت هتعمله عشان تبوظولك، ولا انت مبسوط ولا زعلان عشان لما تبقى زعلان تبقى فرحانة فيك، عايزة تعرف اخبارك وخلاص تشمت فيك. خليك شاطر وناصح وقدر واعرف تميز، خليك حكيم، ميز بين اللي هيحبك واللي هيمثل بيحبك. التجارب كتير والمواقف اكتر والصدمات هتبقى بعمرك كله، بس يا ريت كل موقف تعدي بيه ما تسيبوش يعلم وبعد ما يعدي الموقف تنسى، لا، خليه يعلمك، مش بس يعلم، خليه يعلمك ويغيرك.
وتبقى فاهم الناس من كتر خبراتك وتعاملك. ربنا يحفظكم من الناس اللي لابسه وشوش، والناس اللي هتتكلم عليكم بالظلم، والصاحب اللي عامل نفسه صاحب وهو خاين، والناس اللي ما تتمنى لكوش الخير. يحفظكم ربنا ويخليكم دايما ناجحين، وتعرفوا تفرقوا بين الملح والسكر، بين الحلو والوحش، بين الطيب والشرير. تقعدوا بالعافية. كانت معاكم سعدية.